اليوم قصتنا عن شخص غير قوانين الإجرام في العالم، واحد خلى الدولة كلها ترتجف منه. اليوم نتكلم عن بابلو اسكوبار، أكبر تاجر مخدرات في التاريخ، اللي بدأ من الصفر وجمع ثروة لدرجة إنه كان يدفن الفلوس تحت الأرض لأن الشنط ما عاد تكفي الفلوس. هذا الشخص هو اللي اشترى القضاة والسياسيين وعاش حياة الملوك، لكن في النهاية صار هو المطارد اللي يخاف من ظله. تعالوا أعلمكم كيف تحول من ولد حارة فقير إلى وحش يخاف منه العالم بأجمل. يا هلا والله بصديقي الصدوق. حنا الآن في مدينة ميدلين، وتحديدا في كولومبيا في الستينيات. المدينة ما كانت غير غابة إسمنتية، بيوت متراصة وشوارع طينية تبتلع أحلام أصحابها. هنا ولد بابلو اسكوبار، طفل ما يشبه عيال الحارة. بينما هم يجرون خلف الكورة هو كان يراقب كيف الناس يمشون وكيف يتحركون وكيف يخافون. الفقر في ميدلين كان هو قانون الغابة، يا تاكل يا ياكلون حقك. وبابلو كان يرفض تماما أن يكون اللقمة السهلة، ومعاه طبعا كان ظله ابن عمه غوستافو غافيريا. إذا شفت غوستافو فأنت حرفيا كأنك شفت بابلو. في غرفتهم الضيقة وسط رائحة الرطوبة والفقر كان بابلو يهمس لغوستافو. شوفهم يا غوستافو يشتغلون عمرهم كله ويموتون جوعانين، مستحيل أكون واحد منهم. بدأوا في البداية بسرقة أشياء بسيطة، سرقة ساعات من عمال المينا. كانت طبعا بداية خاطئة، بس كان أول مرة يمسكون فيها المال السهل. غوستافو كان يرتجف لما يشوف الشرطة، بس بابلو كان يمسك كتفه بهدوء مرعب ويقول له يا غوستافو الخوف هو اللي يخليك فقير، الخوف هو اللي يخليك خادم. وفي ليلة وهو يطالع في كومة صغيرة من فلوس السرقات اللي كانوا يسرقونها، حسب ملمس المعدن وتخيلها تصير جبال من الدولارات. بس كان عنده نقطة ضعف اللي هي أمه. كان يرجع البيت يضمها ويحسسها انه هو بطل رغم انه جيبه مليء بالمال الحرام. كان يبرر لنفسه انا جالس احررهم من الجوع. وهذه كانت اول كذبة، اول بذرة للوحش. في ذاك الظلام بابلو وغوستافو ما كانوا يعرفون انهم فقط راح يهربون من الفقر، هم كانوا يمشون الى جحيم التاريخ. وهذه كانت البداية. عهد انقطع بين بابلو وغوستافو انهم ما راح يكونوا الا ملوك في عالم ما يعرف الرحمة ابدا. في ميدلين في السبعينات السرقات الصغيرة اللي كانوا يسرقونها كانت تصبرهم بس ما كانت تغنيهم. بابلو كان يراقب السوق وشاف انه الكوكايين هو اللي غير حياة المهربين الكبار. كان يجلس مع غوستافو ويطالعون في مجلات الاخبار يشوفون كيف المهربين عايشين في قصور وكيف الفلوس تجيهم بالشنط. بابلو قال له غوستافو يا ولد عمي احنا نسرق ساعات عشان نعيش يومنا، والناس هذول يبيعون جرامات ويشترون فيها دول واحياء. احنا لازم ندخل هذه اللعبة. كان قرار انتحاري ودخلوا فيه عالم المهربين الكبار. تواصلوا مع موردين في الغابات، اكتشفوا ان البضائع موجودة بس النقل هو المعضلة. الشرطة كانت تراقب الطرق البرية والطرق البحرية كانت مليانة عيون. الحل في السماء، قالها بابلو هو يفكر في الخريطة. لو طرنا فوق الرادارات مستحيل احد يوقفنا. وغوستافو كان هو المحرك، وجمعوا كل قرش سرقوه واشتروا طائرة من الخرد، يعني صغيرة متهالكة تصدر اصوات مرعبة. جلسوا فيها في وسط الغابة والظلام يحيط فيهم من كل جانب، والخوف كان ياكل قلوبهم. وكان خلفهم اكياس بيضة، اول شحنة حقيقية من الذهب الابيض. لو نجحت يصيرون اثرياء، لو فشلت اقل شيء راح يحصلون عليه هو السجن مدى الحياة. صاح بابلو هو قاعد يراقب الافق. ارفع الطائرة يا غوستافو. المحرك عطس كأنه راح يموت، بس اخيرا ارتفعت الطائرة وشقت سكون الليل. بعد ساعات رجعت الطائرة وهبطت الغابة. نزل غوستافو عيونه تلمع من الرهبة، فتحوا الاكياس لمسوا الفلوس اللي جات مقابل اول شحنة ناجحة. في وسط الطين لمسوا اول $1,000,000. بابلو مسك له رزمة من الدولارات وشم ريحة الحبر، كانت أحلى ريحة يشمها بابلو. في هذه اللحظة شيء انكسر داخل بابلو، الخوف تلاشى تماما من الشرطة وصار عنده يقين واحد، العالم هذا كله تقدر تشتريه بشنطة من الورق. كان يطالع في غوستافو ويبتسم ابتسامة غريبة، ابتسامة شخص ما عاد يخاف من الموت. بس الفلوس هذه كانت طعم. بابلو كان يعرف إن الشحنة واحدة ما تكفي، لما تفك ما حتسك. لازم يجمع المجرمين ولازم يبني شبكة كبيرة ولازم يعلم العالم إنه في ملك كبير في الغابة. صفقة الطائرة الأولى نجحت والفلوس اللي دخلت جيوبهم كانت أكثر من اللي شافوه في حياتهم كلها. بس بابلو ما كان يبغى يكون مهرب محظوظ، كان يبغى يكون الرئيس. وغوستافو كان يهمس له يا بابلو السوق كبير، لو اشتغلنا لحالنا راح نطيح في قاع المحيط أو ننتهي في سجن إلى الأبد. بابلو هز راسه، هو كان فاهم اللعبة وقال عشان تسيطر لازم تجمع الأعداء وتخليهم يشتغلون تحت اسمك. هنا ولدت فكرة الكارتيل. الكارتيل في عالم المخدرات مو شركة عادية، هو تحالف احتكاري. تخيل مجموعة
مجموعة عصابات، وكل عصابة لها منطقتها ولها رجالها. بدل ما يذبحون بعض على كل شحنة، بابلو اخترع عليهم اقتراح: ايش رايكم نتحد وكل واحد يدفع نسبة وكل واحد يمسك جزء من الطريق. بابلو كان هو العقل المدبر، وهو اللي كان يفتح الطرق، وهو اللي يرشي المسؤولين في المطارات، وهو يضمن وصول البضائع الى امريكا. بدأ بابلو يجمع المجرمين كلهم في مزرعة، مهربين، قتلة محترفين او تجار سلاح، باكج كامل من المجرمين. كان يجلس بابلو على راس الطاولة ويوزع المهام: انت يا فلان تمسك المينا، وانت يا علان تمسك الحدود. بابلو كان يوزع المناصب كأنه في منصب حكومي، واللي يعترض كان كارتيل عنده علاج سريع: الرصاص. بدأ يوظف جيشا من القتلة، شباب صغار وفقراء يبون فلوس بأي ثمن، وكانوا يتدربون في الغابات ويسمونهم القتلة المأجورين. صار الواحد فيهم يرتجف إذا سمع اسم بابلو. غوستافو كان يشرف على التدريب وكان يختار الأشرس فيهم. بابلو كان يشرف على السياسة، كان يختار الضباط اللي يكسر عيونهم بالدولارات. صار الكارتيل مؤسسة، عندهم محاسبين ومحامين وطيارين، أصبحوا دولة داخل الدولة. والأهم إنه الكل صار خايف. بابلو كان يجلس في مكتبه ويشوف خريطة كولومبيا ويحط علامات على كل مدينة سيطر عليها، وكان يبتسم لأنه عرف كيف يحول العشوائية إلى إمبراطورية منظمة. إنه الحرامي اللي كان يسرق الساعات صار يملك الزمن والقرار، وصار عنده آلاف البشر اللي مستعدين يضحون بحياتهم لأجل بابلو اسكوبار، مو حبا فيه بس لأنهم باعتقادهم إنه بابلو يملك مفاتيح الجنة أو النار. بابلو بنى الكارتيل وبنى معاه سجن مرة كبير لكل اللي دخلوا في هذا التحالف. إنه الخروج من الكارتيل يعني خروج الروح من الجسد. الآن الكارتيل جاهز والخريطة تحت يده والرجال يتأمرون بأمر بابلو، بس كان في عائق واحد. ايش هو القانون. بابلو كان ما يبغى حرب مع الدولة، مو خوف منهم بس لأنه الحرب مكلفة وتوقف حركة التدفقات النقدية. كان عند بابلو فلسفة رهيبة ومرعبة: البلاتا أو بلومو. في أحد المكاتب الحكومية في ميدلين دخل ضابط شرطة كبير لمكتبه، لقي شنطة مفتوحة داخلها مئات الآلاف من الدولارات وفوقها كرت مكتوب عليه: هذا الراتب عشان تنسى الشاحنات اللي تمر يوم الثلاثاء. الضابط كان عنده خيارين: اما البلاتا وهي الفضة وياخذ الشنطة ويعيش ملك، او البلومو وهو الرصاص ويستقبل رصاصة في راسه وهو طالع من بيته. اغلبهم اختاروا الفضة. بابلو ما كان يشتري الذمم بس، كان يشتري الولاء. صار عنده مخبرين داخل مركز الشرطة، ادنى حركة اصغر تفتيش كان يوصل الخبر قبل ما يبدأ. وصار يتلاعب بالقضاء. القاضي اللي كان يرفض الرشوة كان يحصل عياله مخطوفين او بيته محروق. بابلو كان يطبق قانون الغابة داخل المدينة. غوستافو كان يهمس: يا بابلو الضابط فلان بدأ يشك فينا، بدأ يحقق في شحناتنا. بابلو كان يرد عليه بكل برود: اعطيه فرصة والمرة الجاية اعطيه شنطة اكبر، واذا ما اقتنع اعطيه رصاصة. فساد بابلو وصل لمرحلة انه الناس بدأت تسأل: مين اللي جالس يحكم ميدلين، الحكومة ولا بابلو اسكوبار؟ صار يرشي القضاء عشان يبرئ رجاله، ويرشي الطائرين عشان يخلون الاجواء، ويرشي السياسيين عشان يسكتون على الامبراطورية حقت الفساد حقته. والشرطة اصبحت شريكة له. لما كانت تمر شحنة كوكايين كبيرة كانوا رجال الشرطة يقطعون طريق عن الناس عشان بابلو يمر بسلام. صار هو والقانون والميزان اللي يحكم البلد. بابلو كان يضحك وهو يشوفه، يمشون وراءه زي العميان. كان يعرف ان الشرف له سعر، ان السعر اللي يدفعه عالي جدا، لدرجة انه الدولة ما كانت تقدر تنافس، وصارت ميدلين ملكه الخاص. مكتب بابلو صار هو المحكمة العليا. بس بابلو كان غبي في نقطة واحدة، للأسف كان يظن انه الفلوس ممكن تشتري كل شيء. ما كان يدري انه في ناس الكرامة والشرف عندهم اغلى من كل الملايين، وهذول الناس هم اللي كانوا يجهزون النهاية بصمت ومن خلف الكواليس. الفلوس صارت عند بابلو زي الطوفان، صارت ما تكفي الشنط، صارت تتكدس عنده في القبو، تتعفن من كثرتها. بابلو قرر انه الامبراطور لازم يكون عنده مقر. اشترى مزرعة مرة عملاق سماها حسندا نابول. يا خوي هذه ما كانت مجرد مزرعة، كانت مملكة. تخيل مدخل المزرعة عليه طائرة حقيقية، اللي كانت أول طائرة هرب فيها المخدرات. حطها على البوابة عشان يتذكر دائما من فين بدأ. بنى فيها قصور وحمامات سباحة وحلبة مصارعة ثيران ومطار خاص عشان يستقبل الضيوف الخاصين. بس بابلو كان عنده هوس، كان يبغى يسوي حديقة حيوان شخصية. متخيل هرب حيوانات من كل القارات، زرافات، فيلة، كانجرو، حتى أفراس النهر ما سابهم. كان يمشي في الحديقة والحيوانات تمشي حوله. كان يجلس مع غوستافو ويطلعون في الزرافات وهي جالسة تاكل، ويقول له: شوف يا غوستافو، العالم كله يتعب عشان لقمة العيش، وحنا الحيوانات عندنا تعيش في رفاهية أكثر من الناس في كولومبيا. كان يقيم حفلات أسطورية يعزم فيها السياسيين ورجال الأعمال والفنانين. في هذه القصور بابلو كان يمثل دور الأب الحنون، يمشي أولاده في البحيرة ويلعب معاهم ويشتري لهم أغلى الألعاب. كان بيوريهم العالم النظيف بعيدا عن الدم اللي كان مغطي يده. كان عايش حياة الملوك، بس كان في ثغرة في
جدار هذا القصر. الناس بدأت تتكلم والشائعات كثرت كيف حرامي صغير يملك كل هذه الثروة، والصحافة بدأت تحفر والحكومة الأمريكية بدأت تراقب. بابلو كان يعيش في فقاعة، ظن إنه القصر حقه يحميه وإنه حيوانات الأليفة تقدر تستر جرائم، بس الغرور كان ينهش في عقله. في مدلين الناس ما كانوا يهتمون من فين تجي فلوس بابلو، كانوا يهتمون كيف بابلو يصرف عليهم هذه الفلوس. الفقر كان خانقهم والدولة كانت غايبة عنهم. بابلو كان أذكى من إنه يكتفي بشراء الشرطة، كان يبي شعب، بنى لنفسه جيشا من المخلصين. لو جات الشرطة تاخذ بابلو الناس راح تطلع للشوارع تمنعهم بأجسادهم. بدأ مشروع بابلو اللي سماه مدلين بدون أحياء فقيرة. دخل بابلو الأحياء اللي ما يعرفها حتى عمدة المدينة، بنى فيها بيوت حقيقية طوب واسمنت وكهرباء وماء. كان يوزع مبالغ نقدية على العائلات المحتاجة، ويوزع ألعاب للأطفال في أعياد الميلاد، ويتبرع لبناء ملاعب كرة قدم في كل زاوية. كان استثمار شيطاني بامتياز. كل بيت بناه كان عبارة عن قلعة تحمي بابلو. كل طفل ساعده كان عين تراقب للشرطة. أصبح عنده جواسيس في كل مكان. لو دخل غريب للمنطقة بابلو كان يعرف قبل ما الضابط يوصل لآخر الشارع. الفقراء صاروا يشوفون بابلو هو مصدر الحياة، ولقبوه بروبن هود. وهو كان يبتسم لأنه يدري إنه هذا الروبن هود هو اللي جالس يغرق شوارع العالم بالكوكايين. وستافو كان يشوف هذه المسرحية ويقول لبابلو أنت تدري إنهم هم يحبونك عشان الفلوس صح؟ بابلو كان يرد بكل ثقة الناس ما تحب اللي يعطيها، تحب اللي يعطيها الأمل. أنا أعطيتهم أمل يعيشون فيه وهذا أثمن من أي رصاصة. بابلو كان يعيش ازدواجية مرعبة، كان يوقع أوامر اغتيال للقضاة والوزراء وهو جالس في قصره. كان في نفس اللحظة يوقع على شيكات لبناء مدرسة في الحي الفقير. كان يقنع نفسه أنه فاعل خير يغسل ذنوبه بدماء غيره. لكن في بوغوتا العاصمة الناس السياسيين كانوا يراقبون هذه الظاهرة برعب. ما كانوا أبدا يشوفونه روبن هود، كانوا يشوفونه متمرد جالس يسرق ولائهم من الشعب. بابلو ما صار تاجر مخدرات، أصبح حالة سياسية، والدولة بدأت تدرك أن المعركة القادمة ما راح تكون أبدا في المحاكم بل في ساحات المعارك. بابلو بعد ما كسب قلوب الفقراء في مدلين بدأ بابلو يسمع صوت نفسه في راسه، أنت ملك الشوارع ليش ما تكون ملك الدولة؟ كان يدور عن حصانة تحميه من قوانين تسليم المجرمين لأمريكا. ترشح للبرلمان وبأموال الكوكايين، اشترى الأصوات وسوى حملات انتخابية ضخمة. وفي 1982 دخل بابلو اسكوبار قبة البرلمان الكولومبي بكل غرور، جلس بين السياسيين والنبلاء. كان في البرلمان وزير عدل شاب وشجاع اسمه لودريغو لارابونيا. هذا الرجل كان الكابوس اللي ما حط له بابلو حساب. بونيا كان يراقب، كان يشوف كيف تاجر مخدرات يجلس على كرسي التشريع. وفي احد الجلسات وقف بونيا وجه اصابعه لبابلو، كولومبيا لن تسمح لمجرم ان يغسل ارباح دماء شعبه في مكاتبنا. البرلمان كله انصدم والكاميرات كانت تصور. بابلو اللي كان متعود انه الناس تنحني له شاف الكرامه في عيون بونيا. وفي ذيك اللحظه بابلو ما فقد مقعده بس، بابلو فقد اعصابه. انسحب بابلو من البرلمان، بس ما انسحب من المواجهه، طردوه وسحبوا منه الحصانه ووصفوه انه خطر على الوطن. جوستافو كان ينبهه، بابلو هذا وزير، لو لمست الوزير الدوله راح تنهيك. وبابلو كان يرد بدم بارد، انا ما اقبل الاهانه، اللي يهينني راح يدفع الثمن. بعد اشهر قليله لما كان الوزير بونيا في شوارع بوغوتا وفي سيارته لحقت وراه دراجه ناريه وخرجت رصاصات الغدر. اغتيال وزير العدل كان اعلان حرب مفتوحه. كولومبيا اهتزت. الحكومه فهمت اخيرا انه بابلو مو مجرد تاجر، هو ارهابي يرفض الخضوع. اصدروا قرارا فوريا، حرب شامله على الكارتيل وتسليم كل المهربين لامريكا. بابلو اللي كان يبغى يكون رئيس صار اكبر مطلوب في العالم. طموح السياسي اللي كان يظن انه هو درع تحول الى معضله. انتهى زمن الابتسامات والحيوانات الاليفه وبدا زمن الرعب الحقيقي. بعد اغتيال الوزير بونيا الحكومة الكولومبية ما عادت تمزح، اعلنت معاهدة تسليم المجرمين لامريكا. يعني لو مسكوا بابلو ينتهي في سجن امريكي بعيد عن فلوسه وقصره وعائلته. بابلو كان يعيش تحت شعار وفضل القبر في كولومبيا ولا سجن في امريكا. الخناق ضاق ببابلو، الجيش والشرطة صاروا يدهمون قصوره ويحرقون كل مزارعه ويطاردون رجاله. بابلو اللي كان يظن نفسه ملك صار يشرد زي الفار في الانفاق ويغير مكانه من مكان لمكان كل ليلة، ما ينام في مكان مرتين. قرر بابلو يسوي رسالة للحكومة، رسالة ما ينساها التاريخ. في 27 نوفمبر 1989 كان في مرشح للرئاسة كان يبي ينهي حكم الكارتيلز اسمه سيزار غافيريا. بابلو عرف انه راكب طائرة افيانكا رقم 203 من بوغوتا الى كالي وحط قنبلة في الطائرة، ومع اقلاع الطائرة في 5 دقائق انفجرت في الجو. 107 ركاب تحولوا لاشلاء فوق الجبال. الناس في كولومبيا خرجوا للشوارع مو عشان يحتفلون بروبن هود، عشان يلعنون الارهابي بابلو. المرشح اللي كان يقصده بابلو
بابلو ما كان في الطائرة، قتل 107 أرواح بريئة عشان فقط يخوف الحكومة. هنا بابلو خسر كل شيء، خسر تعاطف الفقراء وخسر آخر شعرة في علاقة الخوف اللي كانت تحميه. الكل صار ضده، دولة وأمريكا وحتى الناس اللي كانوا يخبونه في بيوتهم. جوستافو كان يراقب الأخبار بذهول. بابلو أنت قتلت الأبرياء والعالم كله جالس يطاردنا الآن. بابلو كان يزعق في وجههم، أنت ما تفهم وهذه حرب والحرب تحتاج دم. كان بابلو جالس يتخبط ويفجر السيارات المفخخة في شوارع بوغوتا، يغتال قضاة، صحفيين، شرطيين عاديين، صار يقتل أي أحد يوقف في طريقه. كولومبيا حرفيا صارت جحيم. بابلو صار العدو رقم 1 للبشرية. بدأ يفقد رجاله من حوله، بدأ يفقد السيطرة والتحكم، صار الوحش اللي خلقه صار يلتهمه. الحكومة كونت قوة خاصة اسمها البحث عن اسكوبار. هذول الرجال ما كانوا ياخذون رشاوي، كان هدفهم واحد، راس بابلو حي أو ميت. كولومبيا كانت على حافة الانهيار، بابلو كان ينسف المباني والدولة كانت تعجز عن إيقافه. الحكومة قررت تشتري الهدوء، سووا مع بابلو صفقة، يا بابلو سلم نفسك وراح نسوي لك سجن خاص في تلال انفيغاتو، بس بشرط توقف الارهاب. بابلو فكر بعدها وافق، بس شرطه كان اغرب، انا اللي ابني السجن وانا اللي اختار حراسي. سمى السجن حقه لاكا تيدرال. سجن؟ لا يا خوي، هذا كان منتجع اكثر من 5 نجوم، كان في ملعب كرة قدم، بار، طاولة بلياردو، نظام صوتي وجاكوزي، وكان يطلع على مدينة مدلين ويشوفها كده من فوق زي الامبراطور اللي يشوف مملكته. السجانين كانوا هم رجاله، ياكلون من اكله ويشربون من شربه، وما في اي قضبان تمنعهم. كان يخرج للزيارات، يحضر مباريات كرة القدم ويسهر في المراقص ويرجع للسجن وقت ما يبغى. داخل السجن كان يدير أعماله بإريحية أكثر من ذي قبل، يوقع صفقات الكوكايين، يحل خلافات الكارتيل ويصدر أوامر القتل عبر الهواتف التي لم تكن تنقطع. كان سجينا يملك القوة بينما الحكومة كانت حرة بلا حول ولا قوة. في أحد الليالي وصلت لبابلو معلومة، في 3 من قادة الكارتيل خانوك، سرقوا فلوس من الخزينة. بابلو ما استنى إلى المحاكمة، استدعاهم في السجن، جلس معاهم وابتسم في وجيههم وعزمهم على الغداء. بعد الغداء حول سجنه الذهبي إلى غرفة تعذيب، صفاهم واحد ورا الثاني بيده وبأوامره. الخبر وصل للرئيس، بابلو قتل 3 في سجنه الخاص. هنا كرامة الدولة كانت تحت الأقدام. الرئيس قرر انتهت اللعبة، انقلوا بابلو لأي سجن حقيقي الآن. الجيش كله تحرك وحاصروا السجن، الضباط دخلوا، بس بابلو كان ذكي، كان يعرف انه الصفقة انتهت وفصل الضباب، ومن خلال نفق سري صممه هو من البداية. اختفى بابلو. لما اقتحموا السجن لقوا السجن فاضي، سجن لا كاتدرال كان مجرد قشرة فارغة والامبراطور صار في الهواء. هذا كان أكبر إحراج في تاريخ كولومبيا. بابلو هرب والدولة الآن ما عندها صفقات معه. المعركة صارت شخصية والمطاردة الأخيرة بدأت. بعد هروبه من لا كاتدرال بابلو صار شبح. الجيش والشرطة والمخابرات الأمريكية كلهم صاروا يطاردون، صار يعيش في بيوت سرية يغيرها كل يوم، لا تواصل مع العالم الخارجي. الخذلان بدأ من أعز الناس. الكارتيرز المنافس بقيادة كارتيل كالي بدأوا يختالون رجال بابلو واحد تلو الآخر. والمصيبة الأكبر ظهور جماعة لوس بيبس. هذول الأشخاص كانوا متضررين من اسكوبار، كانوا يطاردون عائلته، محاميه، ويحرقون عائلته. بابلو صار يحس بالخناق يضيق عليه، صار يرتكب أخطاء وعصبيته زادت، قراراته صارت دموية بدون أي تفكير. وفي يوم من الأيام عام 1992 كان غوستافو غافيريا ابن عم بابلو وشريكه مختبئ في منزل في مدينة ميدلين. قوات البحث عن اسكوبار داهمت المكان، صار تبادل إطلاق النار كثيف، رصاصة استقرت في جسد غوستافو. مات السند، مات الشخص الوحيد اللي كان يفهم بابلو من غير ما يتكلم. لما نوصل الخبر لبابلو العالم توقف في النظر. بابلو الوحش اللي ما بكت عيونه على 1000 قتيل انهار بالبكاء، كان يعرف انه موت غوستافو هو بداية النهاية. من غير غوستافو بابلو فقد البوصلة، صار يتصرف زي المجنون، يقتل اي احد قدامه يستحق ولا ما يستحق، حتى اتباع المخلصين. العزلة اصبحت تامة، حتى اقرب مساعدين بابلو صاروا يسلمون انفسهم للشرطة عشان يضمنون النجاة من جنون بابلو. بابلو اصبح ذئبا منفردا جريح ومحاصر في مدينة كان يوما ما هو الامبراطور فيها. الدولة ما كانت تبي تحاكمه، بعد الآن يبون راسه. المدينة اللي كانت مملكة بابلو صارت قفصه. الشرطة والقوات الخاصة كانوا في كل مكان، في كل عين في مدلين كانت ترصد تحركاته خوفا من رصاصاته أو طمعا في المكافأة اللي حطتها الحكومة على راس بابلو. بابلو كان يعيش في جحيم يومي، بدل القصور اللي كان عايش فيها صار ينام في بيوت مهجورة، بيوت قديمة مليانة صراصير وخالية من أي آدمية، وكان يبتعد عن أي وسيلة اتصال، خايف إنه الرادار يلقطه. حتى عائلته كانت نقطة ضعفه القاتلة، كان يحاول يتواصل مع زوجته وأولاده بس يعرف إنه تلفونه متراقب، وهو اللي
اللي راح يدل الحكومة إذا كلمهم. كان يصارع رغبته في الأبوة ومصيره كمطرود. جماعة لوس بيبس كانوا يحرقون أي بيت يشمون ريحة بابلو فيه، قتلوا محاميه وخطفوا أتباعه وصاروا وحوش أشرس من الوحش نفسه. بابلو فقد عقله، كان يكلم الخيال، يحسب إنه غوستافو لسه معاه في الغرفة، يصرخ في الليل ويطلب الولاء من جدران فارغة. الجنون كان هو العدو اللي ما قدر يواجهه بابلو. امبراطوريته تلاشت زي الدخان، لا شحنات كوكايين ولا رشاوي ولا سلطة، وكل أصحابه باعوه. الكل كان يبي يضمن حصانته عند الحكومة، صار وحده بدون مال بدون جيش بدون أرض، كان يملك مسدسه ورغبته إنه القصة ما تنتهي في سجن. في 2 ديسمبر 1993 كان بابلو في بيت صغير في حي لوس أولوبوس. كان شعره طويل وملابسه عيدية رثة، كان يبدو كأنه عجوز رغم إنه في 44 سنة. كان يناظر من الشباك ويشوف سيارات الشرطة تحاصر المكان من كل مكان. بابلو عرف إنه الرحلة وصلت للمحطة الأخيرة، مو في قصر أو ساحة حرب، بل كانت في غرفة نوم ضيقة بانتظار رصاصة النهاية. في 2 ديسمبر 1993 يوم ميلاده ال44 كان بابلو جالس في الغرفة يسمع أصوات اقتحام البيت بالأسفل، البحث عن اسكوبار. الصوت كان يزلزل جدران البيت الصغير. بابلو ما انتظرهم يكسرون الباب، عرف انه الوقت انتهى، فتح النافذة الخلفية للبيت وقفز على سطح البيت المجاور. كان يركض، ما كان يشرد من الشرطة، كان يهرب من ماضيه. الشرطة لمحت ظله، هو امسكوه اسكوبار على السطوح. بدأ الرصاص ينهمر زي المطر. الرصاص اخترق جسد ملك الكوكايين. سقط بابلو، سقطت معه امبراطورية كانت تعتقد انها ابدية. كان جسده مرمي على سطح المنزل المتواضع، الشعر المشعف والملابس البسيطة، والرصاص اللي اخترقت اذنه انهت كل شيء. الضباط وقفوا فوق بابلو اسكوبار، ما كانوا يصدقون انه هذا جسد الضعيف كان يوما ما يرعب الحكومات ويشتري القضاة ويحرق دولا باكملها. لا قصور، لا حيوانات غريبة، لا جبال من الدولارات، كان الامبراطور بقميص ملطخ بالدماء على سطح بيت ما يملكه. صورة جثمان بابلو اسكوبار انتشرت في العالم بأكمله. الناس في مدلين نزلوا الشوارع، بعضهم احتفلوا، بعضهم بكي، وبعضهم كان يسأل ايش اللي بعده يا عبدو. بابلو اسكوبار ما كان روبن هود، كان تجسيدا للطموح المسموم الذي يبدأ بحاجة للعيش وينتهي بجوع للسلطة. يجعل الإنسان يحرق نفسه قبل أن يحرق العالم. انطفأت شعلة بابلو وبقيت قصته تحذيرا تخبر كل من يطمح للقمة بطرق ملتوية أن السقوط ينتظرك دائما في نهاية الطريق. إذا وصلت إلى هنا يا صديقي الصدوق اضغط زر اللايك، انصحك فيه. رافقتكم السلاحف بيرفكتو. خارج بسكت جوعي والنكبة ما في بنزين، يا دوب لقيت لي محطة عبي 95 كانت بتخرب الخطة. لو طفت على اليمين الجو أحب من الشطة فوق 40.